يلا نبداو بالثاني. انا خرجت ديريكت. Fin d'ensemble. غادي نبداو بلي فيست اوتوماتيكمون حيت هما لي زونسومبل دو كامباج pour réaliser les liaisons encastrement. Donc voilà les vis هذا الفوق كيتسمى لا تيت وهذاك l'élément اللي سوا غيكون فيلتي سوا غيكون نون بحال دابا مثلا شفنا هنا اون روج نشوفوا هنا شنو كاين با د فيلتاج علاش با د فيلتاج حيت حنا لوبجيكتيف ديالنا اي داسومبلي هاد دو بيس هادو بغينا ناسومبليوهم علاش غنديروا الفيلتاج الفوق ونبقاو من الفوق منين نخشيو الفيس وحنا كندورو نبقاو هاكا غنتعطلوا غيكون سيغاج تري لون لا هما هاد البلاصه غادي نخليوها افيك ان جو كيكون نورمالمون واحد لو جو صغيور وكندير بشي نيشان الفيس ديالنا كياخذ هاد الفيلتاج عندك الترشيش فوالا الفيلتاج دونك فيلتاج ندخل في هاد لا بياس هادي لا بياس الاخرى دونك اش كنشوفوا هنا هذا فان شنو هاد لا بارتي هذا فان دو فيلتاج هذا سي ان ترو ديبوشون لاحظ هاد لو ترو غادي حتى للراس حتى لبرا كاع انا نشوفوا داكشي في الكور شونفران ديما تيكون ديما غيكون شونفران كيعاون في الكيداج هذاك الشونفران الشونفران غيعاون لينا ان ديك لافيس تخلينا الوسط يعني عاونا تدخل حيت دابا الا كانت سيلندر بحال هكا وبغيتي تدخل فيه سيلندر قدو غيجي صعيب وي فهمتي دونك ولكن الا كان شونفرين غيمشي نيشان غادي يدخل صافي دير il aide en guidage فوالا الفيس هاد لابارتي كتكون ما فيلتيش وهادي كتكون فيلتي دونك الا شفنا هنا بون هذا اش كيتسمى هاد لابارتي هادي سي ان فيس هذا سميتو فيس دو بريسيون هذا سي ان فيس دو بريسيون كيكون عنده هاد لابارتي بلات علاش بلات بوغ نو با مثلا الا كانت بوانتور غادي تحفر لينا لا بيس حنا ما بغيناش تخسر لينا لا سيرفاس دو لا بيس شنو دار لنا هاد لا فيس هذا دونك عاونا باش نديرو بريسيون صافي دير هاد لا بيس هادي وركنا عليها فريمون بيسون دونك باش نديرو لها سيغاج تيت كاري دونك لا لاحظتي هنا كاين غير واحد جوج ثلاثه دونك ابارامون داير بحال هكا il est carré par contre هنا في واحد جوج لامون il est hexagonal دونك تبان واحد جوج ثلاثه غيبانو لك اربعه واحد جوج ثلاثه اربعه سا مارش دونك غادي نمشيو لديزينياسيون واخا نعاودو نقراوها اش كتعني تيت اكزاغونال اش كتعني ام 10 35 10 كيعني الديامتر و 35 كتعني لا لونغور سو الفيس مثلا الفيس ديالي داير بحال هكا هاد الديامتر هذا اللي هنا 10 لا لونغور سو لا تيت 35 مفهومه وي Très bien, je passe plus loin. نمشيو لي غوجون شكون هما لي غوجون لي غوجون هما لي زيليمون اللي هما نورمالمون فيلتي من هاد البلاصه اللي بدنا فيلتي من هنا فيلتي من جوج بلايص كيف فيلتي من جوج بلايص ولكن بلاصه ماشي فيلتي عايشه فيلتاج هنا وهنا بارتي ليس با فيلتاج دونك نرجعوا لها لو ديسان دونك هنا عندي فيلتاج هنا عندي فيلتاج دونك هاد الكوجون واحد لابارتي كتكون انكاستري في لا بيس كتدخل مثلا هاد لابارتي هادي il est encastré dans la pièce وهاد لابارتي اللي برا كتكون فريني باغ ان ايكرو هذا نورمالمون ان ايكرو ودائما هنا غالبا كنصايبوا هاد الناس هادو كيعاونونا سو سون دي رونديل الاستيك باش ملي كنزيرو بزاف ما يتخسرش لينا الفيلتاج هذيك لي فورس زايده اللي غتخسر لينا داك الفيلتاج دفيس كتمشي وكتخزن في داك ليليمون الاستيك هذا فيلتاج اللي هنا هذا ما كاينش فيلتاج وهنا الا لاحظنا مزيان عندنا هنا واحد لامبرانت دونك هذا شنو هو سي فان دو بيرساج وي تما فين سال داك لوتي الحفير ديالو وهنا شو لاحظ ملي درنا ان ترو جاي حتى لهنا
ما مشيناش بالفيلطاج تاع الراس اون فيلتي كو هاد لابارتي هادي صافي كافيه حيت حنا عابرين كلشي معبور دونك شنو يتسمى هذا فان دو فيلطاج فوالا باس غادي ندوزو الغونديل دابي مع ايكرو الغونديل راه كنعرفوه كيكون الاستيك يعني ماتيريال اللي فريمون ملي كتعوجو كيتعوج معاك با بروبليم كيرجع لبلاصتو ابخي وهادو سون دي زيكرو نشوفوا هنا دونك تو سامبلومون عندنا هذا بو دو فيس يقدر يكون بوجون يقدر يكون بولون دونك غادي نيشان هنا كاين واحد لو جو باش يعاوننا شتيه هاد لو جو راه قلتي علاش باش ملي نشدو داك الفيس نخشيو نيشان يمشي بلا ما نبقاو ندورو حيت الا كانت هادي فيلتي وكانت هادي فيلتي بلا ما نديرو ليكرو علاش نديرو دونك بيسكو هنا كاين غيجور خصنا نكاليوها من بلاصه اخرى درنا ايكرو دو فريناج سي بور اري اكسيال وهنا درنا داك الغونديل هاد الغونديل دابوي قلنا كيحمي لينا داك الفيلتاج غونديل غروور ولا غونديل فران دونك بحال الغونديل الاخر غير واش هاد لابارتي هادو عنده ديكالي علاش هو نورمالمون ديكالي بحال هكا ملي كيجي داك ملي كتجي مثلا عندك هذه هي لا سيرفاس اللي غتصيري بها وهنا جا ليكرو ملي فريمون كيوريك ليكرو اش كيطراو هاد السنينات كيتعوجوا كيدخلوا في بعضياتهم حتى كيولي ريزيستي يعني كيعاون اكثر في الصراج دونك كتكون هنا ليكرو والغونديل كراو كيكون بيناتهم شي هو كيدخل هنا وكيدخل هنا دونك فريمون كيلصق عنده des éléments de freinage obtenus grâce à l'élasticité dialo ainsi que la pénétration de ces bords pointus dans l'écrou. عنده deux bords pointus كيدخلوا في la surface ملي كيدخلوا كيلصقوا كيوحلوا donc ça va aider plus في السيراج ديالنا ما يبقاش يدور كلير وي غوبي cylindrique pleine مع غوبي élastique creuse المهم غوبي اون جينيرال عندهم لو ميم برينسيپ كتكون عندنا واحد عندنا مثلا اربغ هنا بغيت نفيكسيها مع اوتر ماتيير هنايا واحد لا بياس من بين الطرق انني كنخشي غوبي بحال واحد الحديده ولكن الاستيك شوف كيفاش دايره فريمون الاستيك عندها واحد الحفيره دايره بحال هكا الا شفتي مزيان فوالا دونك هي دايره بحال هكا هي رواد علاش باش ملي تخشيها في هذاك لو ترو اش كطرادي كتبقى غادا كتدخل بشويه بشويه هي كتدخل ما حدها كتدخل وهذاك ليفور شنو غادي يدير غادي يجمع هاد لابارتي المحلوله غادي تجمع ولا تجمعات فريمون غيولي السيراج يعني ابري باغ برانسيپ اكسيون رياكسيون هاد لي بارتي اللي تجمعوا غيوليو يوركوا على لا ماتيير يعني شنو غيكون هنا غتكون فريمون هنا اون فورس وإلا كانت اون فورس تما يعني ça va aider plus في السيراج يعني ça va aider l'encadrement clair هذه c'est une goupille pleine je passe pour goupille élastique ولكن mécanique douce هذه normalement creuse خاويه من الداخل le même principe دونك هذيك كيكون فيها جوج خطوط كما في دونك هي لا كوب دونك il est creuse خفيفه ça va aider plus نقدر ندير من تما يدوز الكريساج نقدر نفكر في شي حوايج اخرين الكلافيت الكلافيت نورمالمون كتكون لا لونغور فوا la largeur fois la hauteur, voilà. Donc L fois A fois B, هي عندها une forme prismatique. تقدر تكون مربعة، تقدر تكون بحال هكا ovale. Donc clavette il sert à encastrer l'arbre avec alésage. Donc هذه normalement il est arbre. Donc هيا نمشي معاك بشوية. Donc هذه arbre. Voilà. وعندي alésage. Donc l'alésage عندي الفوق. Voilà c'est ça. المهم في هذا لو كا مثلا l'alésage مع une roue de friction. Donc que ça semble chez سوقي انايا المهم اخذ اليزاج que ça soit كانت اخذ تو اليزاج تو بحال هاد الكادي راهما فيكس دونك شوف معايا هاد الاليزاج هذا كاين هنا غو دو فريكسيون دونك شي ميم كلاس ديكيفالونت في كو شنو كاين هاد الفيس دو فيكساسيون ما كنزربش عليك الريب لا مزيان تري بيان دونك عندي لاغ ديالي اون روج نكملها دونك ما كملتهاش نورمالمون دايره بحال هكا اي مازال هاد لابارتي الى انفيني غير مازال والاربغ دو ميم حتى هي فيها واحد لابارتي ها هي الى فيلتي وي فوالا باش نديرو لا رياكسيون
هذه لاربر ديالي. قلت لك لاربر فين ما كتقيسها كوبي ولا كيقيسها فيس، انت اربر كوبي ولا فيس ولا كلافيت ولا فيس دو بريسيون. هو فيس شنو كندير اشور لوكال. انت لاحظ هما لي زاشور لوكال شوف، يعني ان لاربر مقيوسه بشي حاجه اخرى رد لها البال في الكلافيت هي هذه القضيه هذه اللي كتكون هنا. كيكون نورمالمون ماشي ديما، المهم على حساب هذاك لو كونسيبتور كيكون واحد لو جو. نورمالمون كيكون واحد لو جو، كنخليو هذاك لو جو. الا ما داروش ماشي مشكل، المهم انت رد بالك باش تاكد. اون بلوس دو سا كتكون واحد القضيه اخرى هي هذه، هي السكه فين دخلت لا سميتها غينور. هاد الفوكابولير تكنيك راه درت ليه دوكيومون هو لتحت غنوصلوا ليه ونضربوا كامل. دونك لي زانو الاستيك، علاش كنديرو لي زانو الاستيك؟ كنديرهم بوغ اغي اكسيال ديغولمون مثلا. فوالا دونك كاينين دو تيب دي زانو الاستيك. كاينين انو الاستيك ديالاش اللي كيلصقوا في الاربر، اجي نشوفوهم هنايا بالخضر، هما هادو كيعضوا في الاربر. علاش كيعضوا في الاربر؟ عندهم دوك السنينات ديالهم هادو كيوركوا لداخل. ولكن الا شفنا هادو نديرهم مثلا انا بالاحمر، شوف فين عندهم دوك الودينات، عندهم برا، يعني لي فور غيكون برا، وحدين ديال اربر وحدين ديال اليزاج. يلا شوف معايا، فوالا هذوك اللي بلا ليزاج هما بالاحمر، شوف فين. ودائما كتكون بارتي اشوري وبارتي بيضاء. علاش كتكون بارتي اشوري وبارتي بيضاء؟ حيت لا كوب دايزه من هنا. دونك شنو غادي نرسم؟ هاد لا بارتي هادي تقاست بالمنشار، فهمتي؟ غتكون بحال هكا. وهاد لا بارتي بيضاء ما تقاستش بالمنشار. فوالا هذا هو لانو الاستيك، عنده سميه اخرى سيركليبس. دونك هذيك اللي بالخضر قلنا عاضه في لابس، باش تعرف لابغ ديالك انا نبينها لك. فوالا ولكن حتى هو بيسكو قلت لك رد بالك في الكلافيت الجو والغينور، حتى حتى لابغ رد بالك شي حاجه. شنو هي هذه؟ غورج. هذه سي اون غورج. لا غورج فين كيعضوا هذوك السنينات باش يتفرانوا. باش عرفنا كورج وماشي زعما غير كونتينيتي ديال الاخر. لا ماشي كونتينيتي ديال الاربر. علاش؟ حيت نورمالمون الاربر كتسالي كيكون الا كتكون بحال هكا. عرفت منها بلو بريسيزامون غورج هي ماشي كونتينيتي، حيت انت شوف الاربر ديالك صغارت واحد شويه وطلعات، غير قياس لانو الاستيك فين واحد. وي وهاد الشونفران كيقول لنا اننا سالينا لابور ديالنا، وبالتالي غورج دخلات. ملي لا غورج دخلات كيجي لانو الاستيك كيلصق هنا. فوالا اغي اكسيال. وبالتالي لي غولمون ملي يكونوا بغيو يخرجوا لبرا ما يقدروش. نمشيو نشوفوا واش بصح كاين هادشي مطبق بالنسبه دو ميم. نخلي لك حلول قوي دو ميم بالنسبه للانو الاستيك دا ليزاج. وي علاش؟ حيت الا مشيت نرسم لا ليزاج غنشوف فريمون كاينه غورج عاوتاني. شتا ها هي غورج. باش تعرفها غورج كتكون سيميتريك، ها هي شتا من جوج بلايص. يعني فريمون كاينه واحد الدوره بحال هكا فيها واحد الحفره. شنو هي غورج؟ بون غنشوفوها بشي، غنهبط نوريك غورج. هي هنا موجد لك هادشي. فوالا لا غورج باش ملي كيجي داك لانو الاستيك فوالا كيلصق هنا. فهمنا؟ وي Très bien. Donc, les anneaux élastiques sont destinés à arrêter en translation le mouvement relatif de deux pièces. Et c'est pour des raisons de fixation axiale. Il est fixé en arbre et en alésage. Et la bague antérieure et la bague extérieure sont arrêtées en translation. Les engrenages, رد بالك باش تعرف هاد لي engrenages باش تشوفهم دغيا واخا ما عندكمش هاد العام في الكالكول. دونك لي engrenages عندنا هنا كيكون عندنا واحد لاكس. ديريش هذاك لاكس، اجي نزومي لك هنا باش تعرف ديريش هاد لاكس بحال هكا ياك. هذاك لاكس عرفتي علاش دير هادي هذيك الدونتور. وملي درنا الكوب ما غاديش يتاشيرا بلاصه السنان، يعني يتاشيرا هاد البلاصه هادي. اما ديك بلاصه السنان غتبان لك كاري بحال هكا ووسط منها داك لاكس. نشوف واش بصح. فوالا شوف معايا. دونك تاشيرات
لا ماتيير اللي لداخل، ولكن ديك لا بارتي اللي ديال كنا منين داز داك المنشار فوالا هذه هي الدون. دونك نورمالمون دونتور داير بحال هكا الغولمون غادي الغناش غادي. دونك شي باش تعقبها كتكون سيميتريك بجوجهم فيهم هاد لي زاكس. او سيرد بالك يقدر يكون غالبا كيكون واحد لونليفمون دو ماتيير. علاش كتكون هاد لونليفمون دو ماتيير؟ كاينه واحد لا فونكسيون سميتها encombrement. Encombrement, ça veut dire réduire la masse et réduire le volume. Voilà l'encombrement. Donc, درنا واحد l'enlèvement de matière غير خاويه. دونك رد بالك مزيان في هاد لاغبر ديالي نمشي نقرا عليها شي شويه. هاد لاغبر داير بحال هكا فيها فيلطاج وفيها اشور لوكال. علاش فيها اشور لوكال؟ تقاست بكلافيت. وفيها اشور لوكال هنا حيت تقاست بليكرو. ليكرو اونكوش سالاج حيت كاين عندي شونفران. دونك نمشي نشوف هذاك ليكرو ديالي فوالا هذا سميتو ايكرو اونكوش. هذا ليكروش ديما كيكون مع لا رونديل ديالو رونديل فران دائما غيكون مع لونكوش ديالو. دونك رد بالك شي حوايج مع هاد ليكرو دونكوش. ترد بالك الفيلطاج خاص يكون فيلطاج سور ا وبيسكو كاين فيلطاج غيكون اشور لوكال. فوالا هاي الشيء ها الفيلطاج. جو سي با واش كيبان لك هادشي نبدل لا كولور. فوالا ها الفيلطاج. هذا راه غير شونفران اللي درت بالاخر. حاجه اخرى كيبان لك غادي يبان لك اوسي لونكوش. يعني شنو هو لونكوش؟ لونكوش داير بحال هكا مدور عامر من هنا عنده واحد السنينه داير بحال هكا عنده سنينات خارجين وهنا عنده سنينه وحده. علاش هاد لونكوش كيدخل هنايا ها هو وكندخلو في سنينات حيت هذاك ليكرو نورمالمون هذاك ليكرو اونكوش داير بحال هكا الي فيلتا داخل وفيه فين ندخل دوك السنينات. يعني ils sont complémentaires وكنجيو كنعوجوه كنديروا ليه الرق كنعوجوه باش يفريني. سي بون فوالا سي ليكرو اونكوش. هذاك ليكرو اونكوش تا هو سي بور اري اكسيال. بحال دابا الا مشيتي هاد البينيون راه فريمون الي اونكاستري. هانت اونكاستري هنا باش الا دار هو الدور لاربر وليكرو ما يخليش يخرج. يعني ما يخليش لي ترانسلاسيون يعني اري اكسيال. سي بون هذا سميتو سي ان جوان ديتونشيتي. فوالا غنشوفوه تحت. دونك هنا البينيون كريمايير لو ميم برانسيب. كريمايير كتكون مقاده حتى هي الي دونتي. وهنا شي كيفاش كنديرو كريمايير كنديرو بحال كنديرو واحد شويه فيها باش يبان لينا فريمون لو موديل دي دونتور. لي كوسيني. Les coussinets sont des éléments en alliage de cuivre. علاش alliage de cuivre؟ حيت الا شفنا لي زاشور كنلقاوهم بحال هكا. هادو صاحبي alliage de cuivre. شنو هي اي حاجه فيها الكويفر. ولكن حنا بالضبط هذا كيكون بالبرونز. والبرونز راه ماشي ماده كاينه في الطابلو بيريوديك الشيميك. سي با اون ماتيير بور. برونز الياج يعني حتى هو كيتعتبر الياج دو كويفر حيت كاين بزاف. داكور. وعلاش كنستعملوا البرونز؟ حيت البرونز عنده واحد لو كويفيسيون دو غليسمون كيزلق امبورطون. يعني بالتالي الا خشيتي هنايا داك الكوسيني ديالك هنا سولني اصاحبي الا ما فهمتيش شي حاجه. الكوسيني هنا بالتالي غنديرو دو بياس. عندي واحد لا بياس هنايا ودرت لو بلو. المهم هذا شنو هو كامل؟ هذا شنو هو؟ هذا هذه مع هذه. هذا هو اليزاج. وي وهذيك اللي داخل سي لاربر. دايرين دو كوسيني هما من هنا ومن هنا. المهم لاربر راه دايره بحال هكا ودايرين فيها كلافيت ماشي سوقنا حنا. ومازال غيكون هنا فيلطاج فيها النيت وكاين هنايا غونديل غروور ديالنا. وهنا عندنا داك لي كرو دو فيكساسيون. داكشي ما نبقاوش مقاد مزيان. ولكن علاش درنا داك الشيء؟ باش ملي تكون هي كدور ما تقيسش لينا لاربر وبالتالي ما يكونوش لنا لي فروتمون. شكون هو ليليمون انترميديير؟ هو الكوسيني. دونك هي شنو كدير؟ هي كتبقى تحتك مع الكوسيني وبالتالي الكوسيني ملي كيخسر كنحيدوه كنجيبو كوسيني اخر. مرضنا ما عنده باس
مي الا كانت كتحك لينا مع لا ليزاج دونك راه غيكون عندنا فينومين دو ايزور، يعني غيختار لينا الماتيريال غيسخن لينا داك الشيء وبزاف واحد السؤال بالنسبه وي الى سولونا لا ماتيغ باش نصايبين لي كوسيني واش نقولوا برونز ولا كويف؟ لا شوف راه ماشي الكويفر، الياج دو كويفر، الياج هو خليط فيه الكويفر شي حوايج اخرين. انت غتقول برونز باسكو عندنا الكوفيسيون دو غليسمون ديالو امبورطون. داكور. لي رولمون فوالا لي رولمون ديالنا اما كيكونوا دوارات ولا كيكونوا فيهم زائد باش يبان لك. هادي شنو كيبانوا هادو شنو سميتهم دي باغ انتيريور، وهادو شنو سميتهم دي باغ اكستيريور. حيت نورمالمون الرولمون داير بحال هكا، هادي باغ انتيريور هي اللي داخل وهذيك اللي برا باغ اكستيريور. هما قطعوها تما باش يبان لك كاين واحد الحاجه. هاد الدوارات هاد لي بي سميتهم اليمون غولون، هو ليليمون اللي كيدور ça marche. هو داك لي البوي وهادو خصهم دي زيليمون دو فيكساسيون. بحال دابا مثلا هنا شنو كاين انو الاستيك او الشيء كيبانوا هادو كيبان فيه حتى هاد الخطا دايره بالك انو الاستيك. وحاجه اخرى كتبان لي كتاكد انه انو الاستيك هو داك الكوش. غادي معايا كاين واحد الحاجه اخرى سميتها كوسيني كوسيناي اونتروطواز. كاين شي فرق ما بين الباك اونتروطواز و اونتروطواز؟ لا باك هي راه لا باك اونتروطواز هي لونتروطواز راه جعيبه واحد الجعبه دايره بحال هكا رقيقه كتجي بوغ فيكسي. اوسي كاين هنا ايبولمون وهنا درنا اونتروطواز واحد اخر. هاد لونتروطواز باش ملي ندير الغولمون هنا يكاليها ما يخليهاش تخرج صافي. كاين اونتروطواز اللي كيكون هنا، كاين اونتروطواز اللي كيكون فوق، يعني كاين ديال الارض وكاين اللي ديال الاليزاج. نمشيو لي جوان ديتونشيتي. لي جوان عقل على هاد الفونكسيون سي لا فونكسيون ايتونشيتي. قلت دو فونكسيون اليوم، قلت فونكسيون انكومبرمون وفونكسيون ايتونشيتي. دونك نمشيو للايتونشيتي. دونك كتكون عندي واحد لاربر كيتورن ولا اليزاج كيتورن، المشكل واحد فيهم كيدور وباش يدور خاصو لي زيليمون ديال الكيتاج هما دي غولمون. والبروبليم هاد لي غولمون شنو فيهم دي زيليمون غولون خاصهم دو لويل ولا د لا غريس، يعني خاصهم فريمون ان اليمون دو لوبريفيكاسيون. هاد اليمون دو لوبريفيكاسيون هو الويل. دير لي مثلا الزيت فوالا الى لا جو سي با. دابا الا نمشيو عند لا ليزاج هو هذا. فين هو لا ليزاج ديالو؟ هو هذا ياك. ولكن خاصني نسد هاد لي ميكانيزم، غنسدو على الزيت باش ما يقطرش. داكشي علاش فكرت ندير واحد ليليمون. شكون هذا؟ ولا شكون هذا؟ اوفيركل. شي غلاقه. لو بروبليم سي كو داك الكوفيركل كيكون فيكس. مثلا الا كانت اربور تورنو يعني ضروري خصني ندير واحد لو جو هنا، ما خصهمش يتقاسوا. علاش؟ حيت نورمالمون لاربور كدور ولا كان لاصق في هذا الكوفيركل غادي تحرقو، يعني يطرا فروطمون. يعني خاصني نخلي جو. المشكل انني ملي كنخلي جو هذاك الزيت ممكن انه يقطر لك من هنا. شكون هو الاليمون اللي غيعتقد شي؟ هو جوان. كنجيو كنحطوه هنا فيه جوج اسهم تيسمى ا دو ليفر، يعني ما كيخليش الزيت يخرج وما كيخليش الغبره تدخل. الا جات لي زامبيورتي او لا بوسيير، جات لا بوسيير بغات تدخل من هنا ما غاديش يخليها، حيت كيتسمى جوان ا دو ليفر. وهذا لو جوان ا دو ليفر راه فريمون فيه واحد البروسيس داخل كيكون مركع على الارض، ما يخليش داك الزيت فويتي، يعني با دو فويت. يمكن يعني من الاخر فونكسيون ايتونش. عرفتي راه غيزنا هذا الدوكيومون شرحنا فيه كلشي. عندك دي كيسيون هنا؟ نو مزيان. تري بيان. هنا عندنا دي فورم اي جي ال. مثلا هذه كنعرفوها سي اون اربر اللي كتدخل هنا اي لو كونتونون اي لو كونتوني. لاربر تسمى لو كونتونون، يعني هو اللي غيدخل لا لو كونتوني فوالا. وهذا لا ليزاج هو لو كونتونون. Des perçages des bouchons باش يبانوا لينا peut-être pour le
ولي فيس هنا عندي واحد لا غينور كيهضر على هذه هو غينور لا حنا فيلتاج طاغوداج لداخل فيلتاج برا هنا بيرساج بورن علاش تسمى بورن حيت عيشي شويه مثلا ماشي مشى تشدي بوشو هذه غينور فين ما كتكون السكه طوليه الا كانت السكه طوليه تتسمى غينور والا كانت السكه دائريه بحال هكا وهي صغيره تتسمى غورج اوكي هذه ايبولمون سي بور فيكساسيون يعني ابوي هذه غورج الفرق ما بين هذه الغورج هذه غورج جات وسط من اربع هذه غورج دو ديغاجمون علاش درنا هذه على ود الفيلطاج كيكون دابا داك الفيلطاج جاي باش ما يوصلش لذاك ليبولمون ما يمكنش دونك كنديرو بحال هكا باش ليكرو ملي كيكون يغير راه غنديرو تما شي حاجه هنايا نديرو مثلا انو الاستيك يدخل شي ايكرو ولا يدخل شي حاجه يلقى يورك يلقى واحد لو جو ماشي مشكل ماشي ما عندنا نديرو بهادشي ميبلا هاد الميبلا هذا بون علاش كنديرو واحد لوتي دو سيغاج تخيل معايا انت باغي تخشي واحد الفيس هنا وهاد الفيس فريمون باغي تغيرو غتبقى انت كتغير فيه هو كيدور لك هاد العرب كيدور معاها يعني خصك تشد هاد العرب تشد تزير عليها باش تشدها غتمشي تشد واحد كلي امان او كلي امان جو سي با كيفاش نسموها هاد الكلي امان بحال هكا لا مونيط كلي امان دونك باش يشد الا ما كانتش لا سيرفاس بلان ما غاديش يحكمها ترو او بلون عنده دو سونتر كيكون صغيور بحال هكا شنو الفرق بينه وبين غينور هاد لا غينور هاد لا غينور عامره من هنا الوغ كو ترو كيكون صافي سالا لا ماتيير كاينه هادي سميتها نيرفور هاد لا نيرفور هي كاينه في دوك البوطوات ديال الضو كتلقى واحد البوطو طويل باش ما يبقاش يلعب به البرد اي بور لو رونفور كنزيدو دي زيليمون هنا سو سون دي نيرفور يعني هذا سي بور augmenter la rigidité باش تولي لا ستركتور دو لا بيس تولي لا بيس ريجيد فوالا هادو فريزور علاش تسمات فريزور حيت غيدخل فيها فيس اتيت فريزي علاش تسمى تيت فيس اتيت فريزي وهذا لاماج شنو يدخل فيه فيس عادي اتيت سيلندريك هنا غيدخل اتيت سيلندريك فهمنا هذا سميتو اتيت فريزي زربت عليك شويه في هادشي هادشي الاخراني غير ما جو سي با زعما لوتيليتي ديال مثلا فريزي علاش نستعملوا ان فيس اتيت فريزي فريزي دابا حنا بغينا نديرو دي فيس فريزي مثلا هذا كيكون في الخشب باغي تخشيه في الخشب ماشي باغ اكزومبل هذه كتكون بحال هكا باش في الاخر ملي يجي الفيس يجي فريمون فيني يلقى بلاصتو فين يتخشى ماشي لا بيس ديالنا انا باغي نصايب طابله عندها رجيلات هنا وباغي ندير دي فيس وغنخشي واحد الفيس هنا وعنده لا تيت ديالو خارج ماشي خدمه هذه وي دونك شنو الفكره هو نصايب ليه لاماج ديالو فين يدخل يعني نصايب واحد لو ترو باش ملي يجي هذاك الفيس يكون يدخل يلقى لا تيت فين يدخل بالتالي تبقى لا سيرفاس ليس وي دي كيسيون في هادشي نو مزيان هذا هو ليسونسيال في الفوكابولير صافي وصل وي وي كاين دي سامبول اي فونكسيون دي تيت اي اكستريميتي دونك عندنا دي فيس ان جينيرال كاين دي فيس ا تيت اكزاغونال داكشي علاش كتكتب هنا اش وهاد زد هادي ديال لاغي ديالو في الاخر زعما كيفاش داير هاد تيتون لون تيتون كور شنو هو التيتون هو عقل عليه راه كينفعنا هذاك التيتون كنخدموا به في البريسيون ولا بغينا نصايبوا بحال ديك النهار بغينا نصايبوا بيفو خدمنا بالتيتون هذا وي فوالا كاين هذا سيلندريك دونك ما نديروش اكزاغونال غندير سيلندريك تيت سيلندريك نعم خويا غير الفيس اتيتون فاش كنستعملوه بالضبط سوا نخدمو كون فيس دو بريسيون الا كان عنده تيتون بلاك نخدمو فيس دو بريسيون سوا نقدر نصايب به مثلا داك التيتون نجي لهنا ياك ونصايب في هاد لابارتي ونصايب اون بيس بغيت نبراسي بها يعني ندير بريسيون ولا بحال ديك النهار صايبنا به بيفو شدينا واحد لا بيس دايره بحال هكا ودرنا شنقول لك درنا واحد الفيس دو بريسيون هنا وركنا عليه ولكن درنا واحد غينور في هذاك الفيس كان فيس كبير وي
ديليميتراج خلاته انه يدور يعني خلات لا ليزون بيفو هنا. وي هنا تيت كاري هنا تيت سيلندريك زد سي بوينتو عقل على بوينتو شي كي داير الي بوينتو هذه اكستريميتي بلات هذه كونيك. المهم هادشي انت ماشي تحفظو ولكن او ميم تعرف ملي كنبقاو نقولوا على لي فيس تقول شنو الفرق بيناتهم. وي كاينين دي فيس ا 6 بون سون تيت اش سي هذا 6 بون 1 2 3 4 5 6 لي بون هذا سي ا 6 بون غير هو ما عندوش التيت هذا يعني سون تيت. كاين اللي كيكون عنده تيت ا 6 بون هو سي بون هذا تيت فوندو تيلمون الي فوندو هذا كنبغيو نريغلو به شي حاجه كيكون داخل بوينتو يعني الفيس باش تفهم الفيس وتصايب ديزينياسيون خاصك تاخذ ايدي على التيت ياك. وي ولو كاين عاوتاني ميتريك ولا داك هو التيب د فيلطاج وخاصك تشوف لا فا واش كاين تيطون ولا ما كايناش وتشوف لا بارتي واش الي توتالمون فيلتي ولا كاينه شي بارتي ماشي فيلتي. فوالا هنا utilisation des vis de pression. مثلا شنو غنديرو بالفيس دو بريسيون. vis de pression il peut être utilisé pour fixation arbre à l'étage. شتي يعني الا دارت هاد الاربر ما يدورش هاد ليزاج المهم سي اليمون دو فيكساسيون. يعني ها هو شنو درنا شدينا فيس دخلناه هنا فيس دو بريسيون وي شحال ما غيرنا شحال ما كيورك كيدخل هنا في هاد لا غينيور. اوسي بور لا فيكساسيون هنايا هذا درناه ترو وعنده واحد التيتون شي ها هو التيتون ديالو هو هذا هذا عنده تيتون هذا دخلناه في ترو. هذا فين دخلناه في غينيور. ملي دخلناه في غينيور راه غادي غيخلينا نديرو واحد ترانسلاسيون صغيره او لا وي يعني ترانسلاسيون بيرميز خلاها. علاش حيت شوف حيت كاين اوبستاكل هنا فيد جو يعني هذه ممكن تمشي وتجي متفق معايا. وي هنا شنو درنا فيز دو بريسيون في غورج قولي اش غيطرا ياك نعم قولي اش غيطرا. هنا كاين اوبستاكل شوف لاربر ديالي كي دايره فيها اربر فيها غورج شوف يعني شنو اللي ممكن دير هذيك لاربر واش ممكن دير ترانسلاسيون نو لا ولكن ممكن دير روتاسيون. وي كاين معايا معاك نقدر ندير encastrement par pression هنايا كيكون هو في ان سيبور هذا سي ان سيبور. انا عندي اون بيس بغينا نبريسيوها دونك شنو نديرو نشدو هاد ليكرو هذا دو ليكرو دو ريغلاج نشدو داك السيبون هذا راه السيبون نشدو داك لوتي سيبون نبقاو ندورو دونك غيبقى يدور هذا و ميم طون كيهبط يعني سي tout simplement effectuer une pression. Je passe وي يعني رد البال هو فيس دو بريسيون شنو صايبنا به فيكساسيون كومبليت فيكساسيون افيك degré de liberté de translation fixation avec degré de liberté هذا هو اللي خدمنا به بيفو داك النهار هذه خدموها في بيفو داكور وهذه كانت لا غينيور كبيره نقدر نخدم بها غليسير. نمشيو نشوفو دوطخ مثلا حتى هذا سي بور بريسيون يدير بريسيون على لا بيس يعني سيراج هذا كذلك. دونك شنو يطرا هنا دابا هذا il est parfait pour effectuer une liaison de هذا شوف هذا الفيس هذا واعر فيه كذا وفيه واحد لابارتي يعني نقدر نستعملو باش نخدم بيفو. انت لاحظ يقدر هاد لابيس هادي شتي شوف هاد لابيس هادي شنو كدير هاد لابيس ممكن انني ندورها اتفق معايا
Oui. باش ندير روتاسيون نورمالمون بحال هكا صافي. هذاك الشيء اللي بالكحل هذا المهم ما باش ليا شنو هو، مي ابارامون شي حاجه داخله من هنا ولا داخله من اللور، دونك باش تخلي بو رياليزي نقولوا بيفو تما غوتول ما يمكنش ياك، ولا ممكن واحد شويه كوم غوتول، لا ما يمكنش يدور حيت داخل. الا بغينا فريمون يكون غوتول خصو يقطع بكري، قطع تكونش لابيس طلعتها للفوق، حيت الا بغينا نعوجو هنا المهم كيخلي واحد الفا. شي هما راه دايرين لك واحد الفا صغيور انت شوف الفا بوزيتيف. هاد الفا ديال هاد الجو اللي كاين هنا، يعني هاد لابيس نقدر نعوجها شي شويه وي فهمتيني. ومزيان هذاك العويج مثلا بغينا نصايريه واحد لابيس مايله، نخليو هاد لابارتي هادي تلعب مع كيف ما كانش، يعني باش تولي بارفيتمون ابوي على لا سيرفاس جو باس. وي المهم اللي كيفهم الديسان دونسومبل راه يفهم هادشي. هادي ديالاش هادي عاوتاني فوالا على حساب لونغ اللي كاينه، ولا كاينه ترو. الا كانت ترو صافي راه اون في فيكساسيون، يعني ني ترانسلاسيون ني روتاسيون، يعني درنا انكاسترومون. هما راه مسمين هادشي اوغوزمون. واحد سماه فيس داغي، فيس دو غيداج اون ترانسلاسيون جوج درناها، ثلاثه فيس غيداج اون روتاسيون، اربعه فيس دو ريغلاج دو جو. غيكون واحد لو جو مثلا كاينين دي بيس، كاينه اوتر بيس هنا، وهذا الجو بغينا نريغليوه. شنو نديرو؟ ندورو هاد الفيس، اما نصيريوه يهبط يعني الجو يكبر، ولا نديسيريوه يطلع والجو يصغر. Comme ça, tout simplement, vis de pression, à tête carrée, bon, كاينش مشكل. هذا tellement vis de blocage, وهذا vis d'arrêt. يعني vis d'arrêt, il va arrêter la translation, ما يخليهاش تخرج. زربت على خويا فشي حاجة؟ جو ريبيت. هادشو كامل غير سون آخر هادي باز حاجة دو دون. فين خويا رجعوا؟ لو فيستاري مالو؟ قلنا بلي il arrête la translation et la rotation. وي. La rotation غير كيفاش؟ غير خلي شي شويه بهاد لا فورم هادي اللي شوف، بهاد لا فورم اللي هابطه بزاف، راه كاين هنا اللي بحال قلنا لاربا. شنو داروا لها؟ شدوها وما حفروها حتى لهنا، هذه كامله. يعني خلاو ليه واحد لونغل، واحد الفا صغيره، خلاو ليه يدور. وي الا بغيناه فريمون يصيري غيكون نديروا ليه بحال هكا، نديروا ليه ان ترو يدخل فيه. صح ما استاذي؟ وي صافي. Alors les assemblages mécaniques. Donc les assemblages mécaniques, donc définition d'assemblage, procédé permettait de lier. ماشي حنا نديروا encastrement.